تكون البورس ID. ابو اشرف عندك برد وهتهدنيا. تعال ابو اشرف نروح الصيدليه نجيب علاج. علاج يعني فلوس؟ لا يا لمون هبقى كويس. ما تفك الكيس يا عم هو كله عشان صحتك يا ابو اشرف، فاهم قايلة. خد بالك الانفلونزا بتبقى عايزه ان انت تاكل اكل مسلوق، يعني فرخه مسلوقه، يعني كده كده هتدفع باظ. خلاص هاتولي علاج وابقى حاسبكوا عليها. ده انت راجل جاي يفهم. ولا مش ده جوز خالتك؟ شوفوا كده لو هو خليه يدفع لنا اجرة الميكروباص. عمو خد يا عمو. ازيكم عاملين ايه؟ انتوا مين بقى؟ ازيك يا خالته عامله ايه؟ انت تعرفي التهشي ده منين؟ ايه ده مين؟ ازيك يا ولا اشرف عامل ايه؟ معرفتكش ولا انت خسيت كده ليه؟ انا كده يا خالته اصل محسود. قول لهم يدفعوا لنا الاجرة عشان ما ينسوش. وطي صوتك يا ابو اشرف، ما تهرجناش مع الناس يا جدع. ما تقلقش يا ابو اشرف، احنا ندفع الاجره. لسانه زي زمان. بقول لكم ايه، هو حد ينسى يعمل لايك وشير للفيديو. مع السلامة عليكم.